احنا حاليا في بالي، وهلا لا واحنا جايين لهون كان عندنا expectation معين، يعني كان عندنا نظره معينة لبالي، ححط لكم زي هيك يعني كنا مفكرينها. هلا المشكلة مش هون، انا ما كان عندي مشكلة مع المطر لانه بوقف بروح بروح وبيجي هيك، فعادي. هلا هيك وقف المطر عادي. احنا كنا ماخذين فيلا فيها مسبح قصص ورايحين ومتحمسين. وصلت اقسم بالله مش طبيعي كمية الحشرات اللي عندهم، وهذا البريس يا الله. اسمعوا اقسم بالله انا هيك جمدت في الغرفة. السواق نزلنا وراح، رجعت كلمته قلت له ارجع ارجع تعال، قلت له ما عدتش ثاني بالفندق هذا. اخذني لفلفت على 4 5 فنادق ثانيين كلهم نفس الشيء، outdoor مسبح حلو كثير بس كله حشرات كثير، وهذا البريس في كل مكان. بالاخر رحت اخذت فندق غرفة عادية جوا بيت، جوا انه مسكره وكل شيء. قلت لهم ما بدي، ما بدي مسبح، ما بدي بطيخ، بدي اقعد في مكان مسكر. في حضنك يا حبيبي.